قبان الله اللي خلقه من القمح كم فلقه. وحده، شلون؟ قبان الله اللي خلقه. هاي فهمتها. من القمر، يعني من القمر خلقه. اوف اوف. قبان الله اللي خلقه من القمر كن فلقه، يعني حلو. فلقه يعني من القمر معروفة. بعد شنو حاب تسمع يعني؟ ما تقولوا انت الر غ قمر. قمر. يعني واحد يتغزل بجنابك يقول لك عفوا انت قمغ. هسه انا من يتغزلون بيا مرات بالسناب انزل يعني البنات يكتبون القمر وينه، يعني بالغاء. القمر وينه؟ القمر وينه، ليش مختفي علينا؟ اذا واحد يحب يقول لك منورة، منوغه؟ لا منورة هي نفسها. بس هي احنا بالمصلاوي هواي عندنا حرف القاف والغاء. القاف. روح، تعال، قوم، اقعد، هكذا. انت تحكين بهذه؟ اني شوية مو كلش قوية، والدتي قوية كلش. احنا عائلتي يعني ووالدي كلهم كانوا ساكنين في بغداد، فكلهم ماخذين اللهجة مال بغداد.